السلام عليكم متتبعاتي الغاليات الفنات، اش اخباركم اختي؟ كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ شوف اختي، قبل من كل شيء بغيت نقول لكم شكرا يا الكبيدات، شكرا يا الحباب، شكرا يا المتتبعات الغاليات. هكا يكونوا الحباب ولا فاله من كنوقف عليكم كنلقاكم. كومونتيراتكم الزوينة عطاتني واحد الطاقة اللي راه ما يمكنش الحباب. والله بغيت نشكركم من خالص قلبي، بغيت نقول لكم لهلا يخطيكم عليا، الله يجازيكم خير الجزاء ويجعل لكم في الميزان المقبول، والله يسهل امركم وينور طريقكم ويعطيكم ما ناويين. واليوم الكبيدات جبت لكم فيديو يا اختي، المهم سميتو الطاقة الايجابية، فيديو اللي ان شاء الله يا ربي غادي يغير لك ال moral هاد النهار. المهم الكبيدات هنا لقيتوني صليت وساليت وبقيت كنفكر، كنشوف هاد الروينه اللي دايرة بيا وكنقول شنو غادي نبدل، شنو غادي نبدل. بقيت كنفكر الصراحة الله بزاف د المرات وكنقول ما كرهتش الصراحة، والله الحباب ما كرهت انني نبدل الدار. اهم حاجة واول حاجة بغيت نبدلها هي الدار. بغيت نشوف شي دار هكا اللي تكون قريبه للمدرسة ديال بنتي باش هكا نكون مرتاحة حتى انا وما نبقاش النهار ديالي كيدوز في غير سير جيب. وبقيت عاوتاني كنفكر كنقول لا لا واقيلا خصني نبدل الطلام ديال الصاله، طلعوا لي في راسي 5 سنين هادي ما بدلتهمش. وكنولي نقول لا لا واقيلا راه خصني نبدل كلشي. وهي تقول لي يا بنتي ماما هادشي ما عندو باش ينفعك، نوضي الحاجة اللي فيها المعقول وتحيديها عليك. وانا نقول لها عرفتي يا بنتي اش غادي ندير، غادي نوض نضرب لها الدار تخميله، راها تكرفصات نيت ملي كنت البنات. ما نكذبش لكم ملي كنت صافي ال moral ديالي طاح وما بقات عندي كانا، قلت غادي نوض يعني ما بقيتش مسوقه يعني انني نخمل ولا نصبن ولا نهز ولا نحط. راكم عارفين كنقضي الشغل ديال الدار العادي، اما التخمال وهذا والله الحباب اش غنقول لكم صافي ال moral طايح. المهم الكبيدات ضربت عليكم اختي الحطه الحطه والبطه. المهم الحباب ضربت لنا داك التزار، حنا في الغرب كنقولوا له التزار ديال الجباله. وصافي الكبيدات غادي نبدا شقايه. اول حاجة بديت بها هي هذاك المرح. صراحة الله المرح البنات هو اللي عندي مكرفص، ما خملتوش كاع ملي كان دخل رمضان. راكم شفتوا معايا كنت خملته باش نستقبل به رمضان. صافي فات رمضان الحباب بقى يعني هكا كنقول اليوم غدا، راكم عارفين عاوتاني كنا صمنا هكا يا شوال صافي، وبقى بحال هكا حتى اليوم الكبيدات. بقيت كنقول شنو غادي نبدا، واش نبدا بالصاله هي الاولى ولا نمشي للمرح. وانا نقول غادي ان شاء الله نضرب تخميله هكا هي اللي تكون كيفاش نقول لكم، اللي تكون هكا على الدار كاملة ان شاء الله. واخا عندي الصاله وبيت النعاس نقيين، غير المرح اللي عندي تكرفص، والكوزينه راكم عارفين كيدوز فيها الطياب ديال رمضان وهذا كتكون كلات الطق شوية، حتى هي ان شاء الله غادي ندير لها نهارها. غير هي اختي ما غاديش ندير داك الشقة ديال الجهالة باش هكا عاوتاني ما يطيحليش ال moral ولا دير ال moral البنات على نقشه. ايوا الحباب غير كنضحك معكم نفوج معكم، لا يخطيكم عليا. بالعكس الكبيدات انا فاش كنشوف راسي انني دخلت في شي دوامه وكنحس بان الدار ما نقياش كنزيد نكتئب وكنزيد ال moral يطيح ليا. لهذا قررت اول حاجة نبدا بها هي هاد المرح، وقلت غادي نضرب ليه تخميله ديال القلب. والله البنات تكرفص ديال بصح، كل نهار تنقول اليوم غدا اليوم غدا، ولكن اليوم قلت صافي. كان زكريا البنات خدام ما كاينش، صافي قلت يعني ما غاداش نحمق راسي هكايا يعني نوقف على الغدا بزاف ولا هذا، غادي ندير شي حاجة اللي هكا كنبغي. حنا البنات ملي كيكونش راجلي كندير شي حاجة ديال الحليب، يعني كنبغيو هكا الحليب، يعني هكا البنات رفيسه بحليب، كسيكسو بحليب، هكايا بركوكش. البنات ناس الغرب يعرفوا بركوكش، كاين البنات اللي كيدير بركوكش، ولكن المهم الغرب معروف ببركوكش. هو ما تيبغيش ليا هادشي د الحليب هذا، وحنا كان تيعجبنا لا انا لا الدراري كنبغيو هادشي د الحليب هذا. ملي ما كيكونش كنديروها اختي بحال هكا البنات رفيسه بالدجاج ما كيبغيهاليش، يعني ملي ما كيكونش كندير هادشي هذا اللي بغينا باش ما نحمقش راسي مع جوج غداوات، نصدق دايرة ليه غدا وندير لينا غدانا صافي. كنقول انا والدراري كندير داكشي اللي غير بغيناه وموحشينو غناكلو. ايوا هنايا البنات مشيت هزيت هاد السدادر نفضتهم، هزيت هادشي كامل، ما درت لقيت اسراء حيدات وتقفضات وعصباتني. الدراري دخلتهم للبيت قلت لهم ماما صافي غنخمل. ما نكذبش لكم البنات كنت كنهضر معاهم الهضرة ديال راهم ولاو كيفهموا. ايوا اختي الله كما كنقولوا الله يجعل البركة، راه تبارك الله 3 سنين و6 شهور طالعين فيها، راه بارك اختي. لا ربي 3 سنين و5 شهور، في شهر 5 يكملوا 5 شهور ان شاء الله، 6 شهور في شهر 5. يعني ولاو كيفهموني، تيعرفوني شنو غنقول، يعني الحاجة الخايبة ولاو كيعرفوها، الحاجة الزوينه. صافي قلت لهم ماما غادي نسيق، غادي ندير الماء، ما تخرجوش. صافي سديت عليهم الباب وخليتهم. كيقولوا لي ماما خلي الباب محلول، زعما كيخاف لهم، كيجيب لهم الله راني غادا نهرب عليهم. ايوا هي الكبيدات جات اسراء قالت لي ماما نعاونك ما نعاونك، قلت لها سيري بنتي راه غير الشقا، قلت لها دابا بلاتي شوية غير تكبري شوية هادشي راه تبقاي تجمعي وتخمليتي. قالت لي لا يا ماما باغا لي تماره، قلت لها تماره كتقلبي عليها راه كنا بحالك كنحماق ولا تماره، حنا كبرنا ما بقينا كاع نحملوها. ايوا صافي الكبيدات شت هكا وهكا، قلت ليها يلا صافي معليش تاتي اجي تعيشي اللحظات، هادشي يبقى متورخ لك في الدماغ تكبري تبقاي تقولي كنت كنلعب حدا ماما كندير، حتى حنا دوزنا هادشي هذا، واخا تعصبيني وتحمقيني معليش. ايوا هاد الكتاكيت هادو انايا شافوني بديت غنخرج الماء، جاب لهم الله راه الصيف وغادي نعمر لهم داك معاه في الصيف البنات، كنعمر لهم هكا البانيو بالماء بحال كنقول لهم la piscine، وتا عند خالته عند عمتهم عندها la piscine هكا كتعملهم في السطح، جاب لهم الله راه هكاك غادا نديرو. قال لي ماما واش غنعومو واش، قلت لي لا لا وليدي يلاه دخلوا. صافي غيحمقوني بحال هكا وانا نسد عليهم الباب باش ما نحمقونيش. ايوا هنا البنات جابت لي قالت لي ماما صبني لي شكارتي راه تكرفصات، قلت لها يلاه ريها لي نيتي دو جافيل دابا راه هو اللي كاين المساند الرسمي ديال هذا النهار، اريها لي خواتها وجابتها لي. صافي الكبيدات غادي نضرب ليها هكا واحد الفركه وصافي، خليتها كتلعب حدايا كنقول لها كرطي تعلمي تكراط يلا باش تكوني حادقه كنعطيها الحماس. ايوا المهم الحباب ديالنا كيف قلت لكم والله ما نكذب عليكم الكبيدات، كومونتيراتكم غزالين بحالكم، عطيتوني واحد الطاقة اللي ما يمكنش والله. كنبقى نقولها نتوما معايا مع راسي البنات، كنبقى نهضر تنبقى نقول وها انت يا هاجر شوفي كتغبري وكاين الناس كيحبوك وكاين الناس كيبغيوك، وهذا الشيء البنات اللي كيخليني انني نوض وندير فيديو ونصور معاكم. تقولوا لي هاجر ما تبقيش يعني تغبري بزاف، صوري كل نهار. البنات ما غاديش نعطيكم وعد حيت فاش كنوعدكم ما كنوفيش، انني نصور لكم كل نهار. المهم الكبيدات ما غاديش نبقى نغبر عليكم 4 ايام 5 ايام، نحط لكم فيديو او لا كتب الله يومين ولا نهاريه نهار لا. المهم ان شاء الله ما غاديش نبقى نغبر عليكم حتى نرجع ان شاء الله للطاقة والحيوية ديالي باذن الله، وعاد ديك الساعة نبقى نحط لحبابي كل نهار. وبالنسبة للبنات هكايا نبدل الدار، راني ما نكذبش لكم قلبت وما قلبتش غير مرة غير جوج، راكم شفتوني قلبت في رمضان قبل رمضان بزاف المرات، وقالوا لي يعني من كيكون رمضان ما كيخرجوش الناس هكا من الديور وهذا تيفوت رمضان. وملي فات رمضان البنات مشيت عند السمسار، قال لي يعني داك السمسار اللي كيقلب لنا وهذا فهمتوا، قال لي راه كاين غير في البلاصة يعني في الجوية اللي كاينه فيهم انت. قلت لي انا بغيت نخرج من هذه البلاصة نهائيا، انا بغيت البلاصة تكون قريبه للمدرسة ديال بنتي، وواحد البلاصة البنات زوينة الصراحة يعني شوية calme على هنايا، هنا كاين صداع بزاف يعني هكا الدراري اختي ما كينعسوش لا ليل لا نهار، انا بدا حمقوني. ايوا هادشي اللي كاين الكبيدات. صافي شديت هاد الحصيرة هادي بردت فيها الغداء، قلت لها اجي اليوم بيا ولا بيك. ايوا هي هذيك اسراء محمقاني ماما عطيني نحك، عطيني، قلت لها حكي la trousse ديالك راه جالسة كتقاتل معاها في الاخر، قلت لها حكيتي ليها حتى شوية. ايوا قالت لي المهم. ايوا صافي الحباب درت هنا تيتو جافيل، ضربت ديك الطابيه البنات ديال بيت نعاس، فيما كنصبن تنصبنها معايا وصافي، يعني نقية ما كتكرفس لا والو، المهم كنصبنها معايا وصافي دايزه باش هكاك الحاجة يعني كتصبن نقية الصراحة الله كتكون ساهله. هاد الحصيرة مسكينه البنات كلات العصا والله العظيم، دوزات داك التماره والتكرفيس ديال رمضان كامل دوزاتو. ايوا صافي هنا عطيت اسراء قلت لها شوفي العوين ديالك دابا ليا، غتشدي الكراطه ماما وتخرجي ليا الماء باش هكا ما يدخلش لبيت نعاس يحمقنا عاوتاني يمشي تحت الماريو وهذا. صافي وعطيتها هي البنات هكا هي كتتكرط. ايوا صافي اختي هنا درت تيدو جافيل وجيت لهاد المرح هذا، ضربت ليه فركه ديال القلب، حكيتو مزيان، حكيتو الحكة لما نقول لكم شحال الكبيدات. انا قالت لي ماما نكرط لك، قلت لها لا بنتي خلي داك جافيل زعما يخرج هكا لا كاين مازال شي حاجة. صافي وقلت لها كرطي، المهم انت مهمتك تخرجي ليا غير الماء وتكرطي ليا وما يمشيليش الماء للصاله حيت مازال الزربيه مفرشه. هذيك الزربيه البنات بغيت نصبنها، ولكن دابا هذا الجو اللي مخربق ومازال الجو يعني مرة كطيح الشتيوه مرة ما كاينش ديك الحرارة، قلت لا غنخلي هاد الزربيه حتى ان شاء الله ندوز بها يعني نصبنها وندوز معاها الملايات ان شاء الله باش هكا تكون يعني التصبينه ديالها ونحيدها، يعني ديك الساعة نصبنها نحيدها عاوتاني حتى يعني ندوزو الصيف. تكون مصبنه، يعني باش نحيدها تكون مصبنه. صافي اختي. المهم هنا فركت الحيوط كاملين، الباب ديال بيت النعاس، الحيط ديال تما. المهم الكبيدات، خملت المرح تخميله ديال القلب. ومهم كيف قلت لكم تخميله زوينه. وعاد ثاني البنات جبت الشيفون ومسحت الحيوط كاملين من الفوق. ايوا بقيت معاونه انا وهاد الكتكوته هادي محمقاني، مرة كتعصبني، مرة تشيلي الجافيل تبقى تخوي غير بشوية ما نشوفهاش، تشي مثلا تهز باش دير الرغوه. ايوا واش غنقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. ما كنبغيوش نقولوا لها في كل شيء لا، كنحس بان راه كنحقرها. لا داي الماء، لا داي ما تصبنيش معايا، لا داي. ايوا قلت لها يا جيني ترى غادي ندخل نفركك نيت في الحمام، اجي زعما واخا تفزقي ولا شي حاجة راه غادي ندخلك ندوش لك. ايوا يا الكبيدات هنايا كنت صافي ضربت فركه الحيوط، غادي نحيد هاد الكراطه. البنات ما تضحكوش عليا، راه فيما نخرج للسويقه كنقول غادي نمشي نجيب، زعما راه في بالي غادي نمشي نجيب عصا الكراطه تهرسات ليا. والله يا الحباب كنمشي وكندور وكنجيب شله تخربيق والعصا كنساها، يعني خصني نمشي ناخذها من الحانوت. يعني بقيت هكايا للسويقه ما غاديش نوصلها، يعني ما غنتفكرهاش، كندوز من حداها وكنقول غنديها وكنسى، والله ما عرفت. صافي غناخذها من الحانوت هكايا باش ما نبقاش نحني. هذيك البنات مخلياها، هذيك يعني العصا القصيرة مخليها غير هكايا باش زعما ما نبقاش واقفة وصافي. اما راه كنبدل ليها اش كيقولوا لها الحباب، هذه العصا باش ما نبقاش اختي حانيه على ظهري. صافي الكبيدات مسحت ديك البلاصة ديال التلفازه نقيتها. وهنا البنات جبت الشيفون تنشفو هكايا تنغسلو وتنمسح الحيوط الفوق البنات، حيت الفوق ما يمكنش نغسلهم غادي يهبط ليا الماء على الضو. غسلت غير النص الحيط والنص الاخر البنات نقي ما كيوصل ليه حتى شي حاجة. المهم على حساب الغبرة وصافي مسحتو كامل هكايا السقاف والحيوط كاملين وصافي. هادشي اللي كاين الكبيدات. صافي هنايا نتوما انا كندور كنلقى كالسه كتخوي ليا الماء هكا، كنقول لها اسراء راه الارض الماء اصلا فاش كتخوي كيهبط لك على الماء. واخا ايوا قلت لها ما عندنا ما نديرو الصبر. صافي الكبيدات انا ما كذبش لكم حسيت بواحد الراحة فاش خملت، واحد الراحة اللي ما يمكنش والله. تحسي براسك قنطتي اكتئبتي، نوض اختي ضربي شي تخميله. مازال لي ان شاء الله حتى الكوزينة البنات غادي نخملها. المهم غادي نخمل كل شيء ان شاء الله باش هكا نبقى مرتاحة ونحس بنفسيتي تغيرات شوية. والله الكبيدات ما كرهت نبدل الفراش ديال الصاله، غير اختي دابا راكم عارفين الكبيدات الوقت الحمد لله والشكر لله، ولكن الوقت واقفة حاليا. وكيف شفتوني انا دابا البنات راه شهرين هادي والو ما جديت والو من اليوتيوب، يعني ما يمكنش غادي نقدر ندير شي حركة ولا شي خطوة. وفاش قلتها لزكريا قال لي وانتي ديما كتقلبي على التالفه. ما عرفتش البنات واش راجلي ولا حتى رجالكم حتى نتوما، ملي كنجبد ليه شي حاجة هكا نبدلوها في الدار تيقول لي باغا تضيعي الفلوس، ها خصك تخسري الفلوس. قلت له دخلنا عليك بالله، هاد الطلامط راه مساكن 5 سنين ولاو حالتهم ما بقاوش حتى مزيرين ولاو مهشكرين، خصني نمشي نديهم للخياط يدير لي لهم لاستيك كامل ضايع. قلت ليه بغيت نبدل شوية هكا حتى النفسية ترتاح. وهذا قال لي وتاتي الله يهديك النفسية عندك ترتاح في هادشي. قلت له ما نكذبش عليك انا نفسيتي كترتاح نبدل في الدار، نشري شي حاجة في الدار، نمشي هكا اختي نشري شي حاجة لراسي. قال لي نتوما العيالات فاش قلت له دابا يقول لي واش نبدلهم ولا لا، قال لي واه خصك غير تضيع. قلت له الله يرحم الوالدين سكتنا عاوتاني تبدا لنا بداك القاموس اللغوي ديالك، اللهم غاسكت تيا وتيا وتيا. قال لي الانسان خصو يشوف شي حاجة اللي مهمة والله. ايوا هادشي اللي كاين. قال لي المهم الحباب حيتاش اش غادي نقول لكم الكبيدات راه ما بقيتش كندير معكم فيديوهات، ما بقيتش كنعاود لكم. اسراء البنات عندها البنات دوك الحلاقم، ما عرفتش البنات خصنا ضروري نمشيو ندوزو لها عند اختصاصي ونشوفوا الحلاقم والجلود. البنات عندها الحلاقم بحال الولسيسات تحت عنقها، ما كيتفشوش، ما عرفتش والله ما عرفت مناش. وبالنسبة للجلود البنات فاش كتنعس كتبقى تخنق بزاف، يعني ضروري خصها l'opération. والمشكلة البنات ما عندنا لا l'AMO لا CNSS، يعني لا بغيتي ديريها لها في clinique راه خصك زبالة ديال الفلوس اختي. وحنا هاد الساعة كنقولوا يسهل الله. اليوم غدا يسهل الله. كان زعما البنات يتقادنا غير la CNSS بعدا ويحال الله، ديك الساعة تقدري ديريها وانت مرتاحة. لا بغيتي الحباب تمشي لهذا العمومي راكم عارفين، مشيتي واحد 9 شهور ولا عام ولا الله اعلم فوكاش. اي واش غنقول لكم، هادشي علاش كيقول لي زعما خصنا حنا نشوفوا العامره يعني مخليه البنت يعني خصها العملية وهذا، وكتقولي لي خصني طلامط خصني هاد. ايوا قلت صافي اخويا نميكم نضربوا لهم غا تخميله والتجميع. ايوا لا اله الا الله الحباب، هادشي اللي كاين. المهم كان تنحاول الحباب، المهم راه بزاف د الحوايج البنات فاش كتكوني دخلتي في شي دوامه ولا في شي اكتئاب ولا شي حاجة كيكونوا تجمعوا لك بزاف د الحوايج، وكتكوني نتيا كما كنقولوا العين بصيرة واليد قصيرة، كتكتئبي كتبقاي تقولي راه صافي. المهم الحمد لله وصافي. ها نتوما يا البنات غير ساليت اختي ديك التماره، الصراحة الله ما بالي شنو غادي ندير. كان عندي الكسكسو مفور، جبتو اختي درتو مع الحليبه، ولادي كيبغيو هكايا الحليب تيحماقوا عليه، درتها ليهم صافي. وزكريا ما تياكلش هادشي الحليب هذا، عيدي بانيتو هكايا وصافي. ها نتوما الكبيدات دابا حنا غادي نغديهم، وديك الساعة انا معاكم لا خرجنا ولا هذا، المهم انا معاكم. ايوا هادشي اللي كاين الكبيدات، ما ديوش عليا اختي، ما ديوش عليا، راه والله ما كنفتح لكم قلبي، راه اللسان اللي القلب كيهضر واللسان عا كما كنقولوا عا كيعبر على شنو كيقول القلب وصافي. صافي هنا الحباب كنا صافي، غديت الدراري وصافي، جيت كنعمر المخيدات باش هكايا نفرش المرح، حيت هادي غادي نمشيو ان شاء الله المرجان، بغيت نجيب شوية د الفينو البنات. ايوا صافي كانت لوستي غادا تمشي، قلت ليها يلا نمشيو نتوانسو نجيبوه من هاني. الدراري مساكن ما تنخرجهمش بزاف، نخرجوهم هكا يجريو شوية ويلعبوا في الطريق. وهادشي اللي كاين الكبيدات، قلت ليها غير نفرش المرح، حيت تيجي زكريا البنات عاوتاني من الخدمة يجي يلقى المرح ما مفرش وفيه كنجلسو باش كنتفرجوا. ايوا هادشي اللي كاين الحباب، هادشي اللي كاين الحمد لله والشكر لله. قلت نفرشو ونخليه هكايا مطلوق باش حتى لا جا بغى يجلس. وفعلا الحباب حنا خرجنا بشي شوية وهو جا صافي، طيبت ليه حتى القهوة ديالو، حطيت له هكا ال goûter يجي ياكل وصافي. هادشي اللي كاين الكبيدات، هكا كيدوز نهار اختكم هاجر مع وليداتها. يعني كنتقاتلو كنتحاربو كنجري وكنجاري، والحمد لله والشكر لله. هذا هو حال الدنيا الحمد لله. الله يعطينا الصحة باش نكونوا مع وليداتنا والرزق يا ربي يا ربي، والله يغلبنا على الزمان ويرزقنا من فضله الواسع. الله يفاجئها على كل مسلم، لهلا يعذب شي مسلم يا ربي في صحيحته ولا في وليداته، واللي كيبغي الخير لخوه المسلم يا ربي تسهل عليه وتعطيه ما تمنيتي، واللي كيبغي شي حاجة خايبة لخوه المسلم الله يهديه ويرد به. وش غنقول لكم، هذا اللي كاين الحباب الحمد لله على كل حال. هذه هي الدنيا، مرة الانسان فرحان مرة ناشط. حنا اسراء راه واش كتوجد راسها، قالت لي ماما باش نمشيو، قلت لها لا بنتي راه البرد، كان البنات الجو ديال الشتاء، قلت ليها لا حتى نعطيك تلبسي الكاتمه هكا شوية سخونة ماشي تا نخرجوا لبرا وعاد تقولي لي ماما راه جاني البرد صافي. وهذيك الحصيرة البنات وال tapis خليتهم عزكم الله في الطواليط كيتسقطروا، درتهم في واحد القنيص وخليتهم حتى زعما نجي ولا حتى الغدا البنات في الصباح ان شاء الله نطلعهم نشرهم يكونوا ما بقاوش كيتسقطروا باش ما يطلعش في الدروج وهما كيتسقطروا. ايوا هادشي اللي كاين الكبيدات، هذا هو ال vlog ديال اليوم، هذا هو الروتين ديال اليوم. نتمنى يعجبكم من الاعجاب ديالكم، لا يخطيكم عليا. نتلاقاو فيديو قادم ان شاء الله كله طاقة وحيوية. كريم شنو هادو ب39 الصغار ب20 20 هاد. هانت الصغار ب20 دقيق قليل. هانتي 20 درهم الصغيرة و 39 الكبيرة. هما فنين تقال. Monsieur Amine pour la vaisselle. قطعنا هذيك المهرسة كملنا. لا ها؟ فين هي اللي ثقيلة؟ هذيك جاتني ثقيلة من هذه، شوفي. هذه ثقيلة عليها شوية. هذه وقع لي كثر. ياكي. فين هادو غير حليبه. هذه ثقيلة. لا عجبتني. لا واعر. شوفي هادو فين ديال الكرانيت. وهادو 69 فنين حقي 6. عشاق القهوة يا اختي قلوب. من داك الطيب هادشي الدراري درتهم البنات هنا شو يحمقونيش. هدا اجي شو هذا البنات 259 5000 ريال 3. وهادو 6 كيسان 6 تقولي 12 100 تقريبا. هادو حتى هما 1206. منجرة مقلات. شوفوا البنات هاد العام كبيرة تبارك الله. خصني نضرب لكم دويرة في الحويجات البنيتات. ها انت اخت الحماق والهبال داكشي فن صيفي، هادشي الصيفي البنات. ولكن غالي اختي 100 درهم. كاين 100 درهم هنايا، ولكن الصراحة بياسون زوين. كلشي 100 درهم. هانتوما شويرطات الصوفيطمات 100 درهم. لا لا حط هذيك تما حطها. انت تشوف ويتك ويتك اختي ويتك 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 ويتك. لا لا اختي حنا كنشوف بلا ما تقولي لي هاجر راكي ناوية ديريها. الله الله واخا انا جاي اختي كيحمقوني ما نكذبش عليك. cute انت هيثم فين غادا هيثم؟ قال لك ماما نطلعوا هنايا في هاد ال ascenseur. لا زوين ماما قال ما نمشيش. خلي كريم احنا نمشيو بحالنا. كيسول على عمتو. يلا عندك طيح. زيد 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 يلا جري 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 جري. اوبا شوينا البنات جلسات زوينة. يلا دابا فين نمشيو؟ غنهبطو. هاجي نهبطو. 1 2 3. لا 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 فين نمشيو؟ نمشيو عند كريم. اوه زوينة. ماما ها. نزلنا. واو شحال زوينة. عجباتك؟ لا نمشي. بلادي هنا نطلقهم ونمشي بحالي. خليهم طالعين هابطين. غادي غادي. يلا سير سير سير. اوبا صافي الحباب دابا نمشيو بحالنا. يلا هاجيو هاجيو. ايوا هادشي اللي كاين في الفيديو. نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم.